بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون. لا يمسه إلا المطهرون. ما شاء الله. الحمد لله الحمد لله. تنزيل من رب العالمين. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. الله الله. الحمد لله الحمد لله. سبحان الله. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون. سبحان الله سبحان الله. لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. ما شاء الله. الحمد لله الحمد لله. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون. ما شاء الله ما شاء الله. ونحن أقرب إليه منكم
فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. ما شاء الله. الحمد لله الحمد لله. فأما إن كان من المقربين فروح وريحان. الله الله. الحمد لله الحمد لله. سبحان الله. فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك أدريك وما أدراك أدريك وما أدراك أدريك ما القارعة وما أدريك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك أدريك وما أدراك أدريك وما أدراك أدريك ما هي نار حامية بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد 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 صدق الله.